السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه الفائزين برضا الله. أما بعد، فيا أيها المشايخ الكرام أصحاب السماحة والفضيلة والسعادة، أخص بالذكر ضيف شرف سعادة الشيخ بدر ناصر العنزي الملحق الثقافي بسفارة خادم الحرمين الشريفين لدى الهند نيو دلهي، وأعضاء مجلس الأمناء المحترمين والضيوف الكرام، وأعضاء هيئة التدريس في الجامعة الندوية وطلبتها وطالباتها، وأيها الحفل الكريم، أحييكم جميعا بهذه المناسبة السعيدة. أيها الحفل الكريم، ويطيب لي أن أغتنم هذه الفرصة لأتقدم إلى حضراتكم بجزيل الشكر وعظيم الثناء على شعوركم النبيل تجاه هذه الجامعة المباركة التي تنظم هذه المسابقة لحفظ وتلاوة القرآن الكريم والسنة النبوية. والجدير بالتنبيه في هذا المقام هو أن المملكة العربية السعودية وشعبها الكريم لمن المصادر الرئيسية المعنوية والمادية لهذه الجامعة، فقد ساهمت المملكة بمساهمات حميدة في نهضة الأمة الإسلامية في ربوع كيرالا بصفة عامة، وفي الأعمال الدينية والتربوية التي تقوم بها الجامعة الندوية على وجه الخصوص. يطيب لنا أن نشير إلى العلاقات الودية التي تربط المملكة العربية السعودية بالجامعة الندوية منذ القدم، وقد بدأت هذه العلاقة بزيارة سعادة الشيخ عبد الله الزاهد رئيس الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وسعادة الشيخ محمد بن عبد الله السبيل إمام الحرم المكي، وسعادة الشيخ عبد الرحمن الحذيفي إمام وخطيب الحرم النبوي، وصالح بن غانم السدلان، وسعادة الشيخ أحمد بن سليمان الرومي الملحق الديني في سفارة خادم الحرمين الشريفين في نيو دلهي، وسعادة الشيخ بدر ناصر العنزي الملحق الثقافي بسفارة خادم الحرمين الشريفين لدى الهند نيو دلهي، الذي زار وزكى الجامعة الندوية مرارا وغيرهم من الشخصيات البارزة في المملكة العربية السعودية. كما يطيب لنا أن نشير هنا إلى إقامة الجامعة الإسلامية دورة تدريبية تحت مسمى الدورة التدريبية لمعلم اللغة العربية في مقر الجامعة الندوية إداونا في عام 31 و400 هجري. ثم عقدت الجامعة الندوية ندوة دولية حول الجهود المبذولة في خدمة السنة النبوية في 1 و2 من جماد الأولى عام 45 و400 هجري بالتعاون مع سفارة خادم الحرمين الشريفين في المملكة العربية السعودية بنيو دلهي. كما يطيب لنا أن نشير هنا ضمن مشروع خادم الحرمين الشريفين حفظه الله وأطال في عمره لتفتير الصائمين بالتعاون مع سفارة خادم الحرمين الشريفين في المملكة العربية السعودية في بنيو دلهي. اشترك في الإفطار الماضي 1000 صائم. ما نسيت ولن أنسى برنامج خادم الحرمين الشريفين لاستضافة الحج والعمرة، وقد أدى مناسك الحج والعمرة أكثر من ستة أساتذة
الجامعة الندوية ضمن هذا البرنامج. فالأول ما هو الواجب في هذا المقام هو أداء الشكر العميق لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله على حسن ضيافته لحجاج بيت الله الحرام. ولا يسعني إلا أن أدعو له وللقائمين على شؤون الحج وغيرهم من حكام المملكة العربية السعودية وللشعب السعودي الكريم بأخلص الدعوات، راجي الله أن يمد خادم الحرمين الشريفين بمدده ويسدد خطاه بتوفيقه، ويمن على الإسلام والمسلمين بطول بقائهن، إنه سميع مجيب وعلى الإجابة جدير وقدير. لا يسعنا في هذا المجال إلا أن نرفع أكف السراء إلى المولى، ولا يفوتنا في هذا المقام أن ننبه بالموافق السديدة التي تنتجها المملكة تجاه العديد من القضايا التي تهم الإسلام والمسلمين والعالم العربي والإسلامي. والجامعة الندوية بجميع مؤسساتها وفروعها تتشرف بالوقوف إلى جانب خادم الحرمين الشريفين وحكومته الرشيدة، داعين الله للمملكة العربية السعودية ولشعبها للمزيد من التقدم والازدهار والأمن والاستقرار. أخيرا أرحب بكم جميعا وأدعو الشيخ الدكتور عبد المجيد الصلاحي لرئاسة هذا البرنامج، فليتفضل مشكورا.